السلام عليكم. Donc هذا الفيديو درتو لواحد الناس صيفطوا لي بعض الميساجات، بكوني انني مخرج وعندي زعما معرفة بالقنوات، بالسينما، فكيتسائلوا علاش هذيك السيدة بوطازوت، دنيا بوطازوت، علاش كيلقاوها في كل المسلسلات وكل الاشهارات وكل البرامج، هي في العروسه، هي في يعني شادت التلفازه كامله. واش لانها تتقن الادوار؟ واش لان عندها شي حد كيعرفها؟ واش لانها عندها دبلومات؟ هادشي كله غادي نجاوبكم عليه يعني بصدق. انا راه صايم زعما، ماشي غادي نكذب عليها ولا نتبنى عليها. Alors جوج الحوايج اللي كيخليو بوطازوت ولا غير هذاك رشيد شو، داك يعني كاع اللي شفتوه في التلفازه لاصق تما في كل رمضان كيطلع لكم، عرف راه كاين جوج الحوايج. اولا هذوك الناس كيكونوا مجتهدين، ولكن الاجتهاد ماشي داكشي اللي على بالكم. كتلقاه كيزيد في السيناريو، بحال دابا مثلا بوطازوت كيعيطوا لها شي مسلسل اللي كتبوا، يعني كتبوا خاوي، ما كاينش شي حاجة كتضحك ولا شي حاجه، ما عندوش مع الكوميديا donc هي كتزيد من راسها ارتجال. هذا الارتجال ماشي عند اي واحد، كترتجل، فكتعتق هذوك الكتاب والمخرجين بلاص ما يديروا شي حاجة باسله وحامضه، هي اصلا باسله وحامضه، ولكن هي كتعتقهم، كتزيد وتعطي لهذا قول انت، قول انت، قول انت، كتولى هي المخرجة وهي السيناريست. باش تكون في بالكم، هي عندها هاد الحوارات وهاد الشيء، لان السيدة عندها على اطلاع surtout هادشي العروبية وهاد الشيء ديال، وكتفرج افلام ومسلسلات، فكتاخذ من مصر، تاخذ من لبنان، تاخذ من كذا وتعطيهم، وهما فرحانين بها. ممثلين اخرين ما كيديروش هاد الشيء، كيقراو السيناريو وكيأديو داك الشيء كما هو. Donc كاين عندها واحد الاجتهاد اللي هو كيخليها يعتمد عليها السيناريست ويعتمد عليها المخرج ويعتمدوا على حتى الممثلين، كتعطيهم ما يقولوا باش يضحكوا الناس، يعني بزز باش يضحكوا الناس، يخرجوا لهم ديك الابتسامة بالقوه. الحاجة الثانية هو ان ملي كيخدم شي حد في القناة الاولى او القناة الثانية او القنوات كلهم كنعرفهم ديال الدوله، يعني الدولة اللي كتصرف عليهم، ماشي هما اللي كيجيبوا الفلوس ولا كيربحوا ولا كيبيعوا مسلسلات وافلام لدول اخرى، لا، الدولة اللي كتعطيهم. واخا يديروا الافلاس الدولة كتزيدهم فلوس، يعني الفلوس داخله داخله. فهاد الفلوس هذوك المسؤولين ديال 2M ولا RTM كلهم كيبغيو ياخذوا الحصة ديالهم، يعني شفاره، كيبغيو ياخذوا رزقهم من داك اي ممثل عطاه ولا مخرج كياكلوا معاه. Donc بالنسبة لهم هاد الممثلة كدوز لهم بحال اللي كنقولوا كتبيض الاموال ديال الدوله، يعني كيعطيوها 10 المليون كتاخذ منها مليون ولا جوج، تيدوز داك الشيء في الصفقة ولا كيدير ال mandat ديالها في contrat، يدوز ليها ال salaire، كيثيقوا فيها، ما هي انسانه يعني كتخدم معاهم دائما، ما يمكنش تغدرهم. فكيعطيوها 10 المليون كتسني عليهم، كيجيستيفيو هما القناة والمالية ووزارة المالية وداك الشيء بان 10 المليون مشات لبوطازوت في هذا المسلسل او برنامج. كتدخل لها هي في compte، كتاخذ 2 مليون اللي اتفقوا عليها وتعطيهم 8 رشوه. فهاد العملية كتكرر في كل رمضان مع رشيد شو، مع كلهم هذوك اللي لاصقين تما، وبالتالي كيصعب على المسؤولين ديال التلفزيون 2M ولا l'RTM ولا غيرها من القنوات يتعاملوا مع بزاف الناس، والا غتنتشر هذه القضيه، كلشي غادي يقول خداو معايا النص، خداو معايا الربع، داو ليا كلشي، كيشدوا الرشوه. Donc هما اش كيديروا؟ كيحددوا الناس اللي غيخدموا معاهم وكيهددوهم، تيقولوا ما تخدموا معنا ولكن الا مشيتوا فضحتونا وداك الشيء، راه عندنا علاقات كبيرة وعندنا كذا. Donc رشيد شو ما عمرو غيحيد من داك البرنامج، هاد بوطازوت ما عمرها غتمشي تحيد من البرنامج، وغادي تبقى تشوفوها يعني في جميع البرامج. علاش؟ لان متفقه معاهم، كتبيض لهم الاموال، كتاخذ رزقها، وهذا الشيء معروف جاري به العمل في الميدان السينمائي وفي كل شيء. كدير داكشي اللي في contrat ماشي هو اللي كتاخذ، يعني هادشي معروف. فلذلك هي بالنسبة لهم يعني مروجه الاموال، كتاخذ من عندهم وتعطيهم وترد لهم وكتوكلهم وتاكل هي، ولكن في نفس الوقت كتعطيهم عاوتاني في السيناريو، كتغنيه ليهم فما عمرهم غادي يحيدوا هادو، ما عمرهم غادي يحيدوا هادوك، لا هي ولا عزيز داداس ولا عدد ديال الممثلين تبقى تشوفهم طول حياتكم ما كيتبدلوش، وبالتالي كيفرضوه عليكم فرض، وبالتالي هما اللي كيقدروا يتعاملوا معاهم، ما يقدروش يتعاملوا مع براني. غيتعاملوا معايا راه نفضحهم، ما نكذبش عليكم، غيتعاملوا مع شي واحد غيفضحهم. بحال اللي ترى مثلا الناصري شنو وقع له باش داز مع القنوات؟ كان كياخذ من عندهم وكيبيت حتى هو كذلك، كيعطيوه 20 مليون كياخذ منها 10 وكيرد لهم 10 رشوة وكذا وكذا. واحد النهار قرر باش ما يرد لهمش. صافي هما يسدوا عليه. قال لهم لا، خصكم تخلصوني مزيان، انا كنخرج نيت واحد الوقت، خاصكم تخلصوني بفلوسي كاملين، انا ضايع معاكم. غير يقول هاد الجملة هادي صافي، مابقاش الثقه، حيدوه من التلفازه، ما بقاش عنده خدمة معاهم. اي واحد تيفضحهم يقول لك ما تخلصتش، ولا الشركة ما عطاتنيش، او التلفزيون ما عطانيش داك القدر اللي بغيت، صافي ما كيبقاوش يتعاملوا معاه. بحال الجم كذلك، ما بغاش يتعامل معاهم بديك القضية ديال الرشوه، donc تعيطوا له غير بالمناسبات، يخلصوه يمشي بحاله، ما كيدخلش معاهم بداك. اما رشيد شو هادو داخلين معاهم باينه، لان ماشي غير هما اللي كاينين في المغرب كيعرفوا يجتهدوا، ماشي هما اللي كاينين ممثلين، ماشي انت ما يعني ما كاين ما احسن منهم وكاين ما، ولكن الفرص كتعطى غير لهم هما لان فيها الربح. اولا كيستافدوا منهم داك الشيء اللي داك الارتجال ديال السيناريوهات وداك الشيء، و voilà ملي كيكون المخرج حمار يعني كيعتمد على الممثلة تبقى دير داك الارتجال وداك الشيء. هادشي اللي كاين، والمسؤولين كياكلوا الخبز معاهم، فما عمرهم ما يتبدلوا، غادي تحملوهم طول حياتكم بلا ما تبقاو تسالوا علاش جالسة تما، واش كاينه غيرها. واحد يقول لك حكا فنانة كبيره، ما كاين لا فنانة كبيره، كاين احسن منها، كاين ما احسن منها ب1000 درجه، وكاين احسن من رشيد شو. وراك شي كيدخلوهم نهار الاول الاغلاط وكيعلموهم ويدربوهم حتى تيولاو وليدات القناه. ودليل على ذلك راه كتسمعوهم، حنا ولاد القناه، حنا ولاد دوزيم، حنا ولاد ماش، داكشي مربينهم تما، ولوبي واحد وعائلة وحده، كيتعشاو وحده في الطاطا دي، وكيفرقوا بعضهم داك الفلوس، وشي كيستر شي. تبقاو على خير، الله يعاونكم. اللي يقدر يدخل في هذا ال système راه يقدر يدخل معاهم، يبقى دايما معاهم.